بسم الله الرحمن الرحيم. خلينا نبتدي الدرس. بص يا ريس، أول حاجة في الدرس هنا بنتكلم على 4 مفاهيم. المفهوم الأولاني حاجة اسمها الوسط الحسابي. تمام؟ حلو. حلو. أي سامعني؟ ايه. حاجة اسمها الوسط الحسابي. الوسط الحسابي. الوسط الحسابي ده بيساوي مجموع الأرقام على عددهم. مجموع الأرقام على عددهم. تمام؟ ده أول مفهوم بالنسبة لنا. تاني مفهوم حاجة اسمها المنوال. المنوال هي الرقم الأكثر تكرارا. الرقم الأكثر تكرارا. تمام. ثالث حاجة بالنسبة لنا اسمها الوسيط. تمام. هو الرقم اللي في المنتصف بعد الترتيب التنازلي. هو الرقم اللي في المنتصف بعد الترتيب التنازلي. الترتيب التنازلي يعني برتب من الأصغر إلى الأكبر. الترتيب التنازلي. الترتيب التنازلي من الأصغر إلى الأكبر. تمام كده يا ريس؟ ايه تمام. تمام. في حاجة تانية عندنا اسمها المدى. مم. المدى بيساوي أكبر قيمة ناقص أصغر قيمة. تمام كده. المادة شنو؟ المدى أكبر قيمة ناقص تساوي أصغر أصغر قيمة. قيمة إيه. ناقص أصغر قيمة. تمام كده يا ريس. ناخد كده مثال بسيط آه. ونطبق الحاجات دي. عايزين حاجة كده صح كده. ماشي، بص هناخد إيه. طيب ثواني كده. افتح لك وايت بورد. مور. وايت بورد. بص يا إبراهيم، لو عندي ثواني افتح الوايت بورد كده. لو عندي أرقام زي كده: 8، تمام، و11، و9، و0، و19، تمام، و6. تمام كده. 8 11 9. 8، 11، 9، 0، تمام، 1.9 من 10، 1.9 من 10، و6. 1 1.9 من 10 و6. تمام كده يا ريس. تمام. تمام. طيب أنا هنا كده عاوز أجيب الوسيط. الوسط الحسابي. الوسط الحسابي. نحن قلنا الوسط الحسابي مجموعهم. يبقى مد خط كده يا ريس. بقول 8 زائد 11 زائد 9 زائد 0 زائد 1.9 من 10 زائد 6. معاك آلة حاسبة؟ 1 2 3 4. لا والله. مفيش إمكانية أبتلاف آلة حاسبة سريع؟ دقيقة بجيب على حاصل. تمام. بص يا ريس، هنا نعد الأرقام دي.
الو. يا ريس. جبت على حاسبة. تمام يا ريس، بص هنكتب الوسط الحسابي، هنكتب مجموع الارقام دي 8 زائد 11 زائد 9 زائد 0 زائد 2 زائد 6، واجمعهم على مجموعهم. مجموعهم اقول 1 2 3 4 5 6، يبقى على 6. واشوف الناتج بتاعي هيطلع كام كده سريعا. يعني اكتب مع دقيقة. الوسط الحسابي مجموع الارقام 8 على بلس عددهم. 11 بلس 9 بلس 0 بلس 2 بلس 6. وتحت اكتب 6. ايوه، بس اهم حاجه خليك فاهم ان هم عندنا مجموعهم على عددهم. تمام. النتيجة طلعت 6. يبقى الوسط الحسابي يا ريس 6. تمام كده. طيب. حلو. ايوه يا ريس، تمام كده تمام كده. طيب ايه. الوسيط، الوسيط اجيبه ازاي؟ بص الوسيط، ازاي؟ الوسيط بص يا ريس، الوسيط. بص يا ريس بتعمل ايه، خليك معايا كده. بتمسح ايه الرقم، معاك. بتعلم على الرقم ده كده، تعلم على الرقم ده مع الرقم الاول، وده مع ده، وده مع ده. لا كده تمام. هيتبقى لك ايه؟ هيتبقى 9 وصفر. تقول 9. دقيقة. اه 6 تروح مع 8 و11 مع 2 صفر هيت... مع 9. لا صفر، هيتبقى 0 و9، هيتبقى 0 و9 مش هيروحوا مع بعض. تمام. اه. هتقول 9 زائد 0 على 2 هيساوي 4.5. الوسيط لو هو كان، ليش على 2؟ عشان ده عدد زوجي، عدد زوجي. تمام. اوكي. فهمت؟ اه. ايه. طيب في حاجة تانية بتكلم فيها، حاجة اسمها الانحراف. الانحراف المعياري، الانحراف المعياري. الانحراف المعياري ده بتجيبه من آلة حاسبة. تمام. كالآتي: تدوس يا ريس على زرار اسمه مود. خليك معايا كده. بجمود. تمام. دي أول خطوة. تاني خطوة تدوس على ستيت. تمام. ثالث خطوة تزور على زرار اسمه 1 var. رابع خطوة حط الأرقام، الأرقام اللي هي عندي، اللي هي 8 و11. 8، تحطهم كده: 8 و11 و9 و2 و6. تمام كده. ماشي الخطوات دي على الآلة الحاسبة. موت. 8 دقيقة. ماشي على الخطوات دي ولا لسه برضو؟ اي بقى على قد بس باقي احط شو اسمه الارقام. وانا تمام احط الارقام تحت ولا؟ الستيت ده احنا قلنا بندوس على ستيت. تمام. هندوس مود ستيت. دوست على 1 var. ايه. تمام دوست 8، وبعد كده يا ريس 11 و9 و0 و... وكام و2. انا بقى ثواني كده. احط الارقام جنب بعض يعني. هنقول 8 يساوي 11 يساوي أم، 9 يساوي اوكي. 0 يساوي 2 يساوي 6 يساوي. تمام كده. دقيقة صفر. آه. أم، ستة. حلو. بعد كده يا ريس ندوس على زرار اسمه AC. تمام. ايه حلو. تمام يا ريس، بعد كده ندوس على زرار اسمه Shift 1. Shift 1. Shift 1. تمام كده. ونختار منه كلمة var. وين شفت وين دقيقة.
اختار كلمة شنو؟ كلمة فار منه. بعد ما تطلع لك كلمة فار هتختار كلمة سيجما اكس. عندي كلمة طالع لي بس 3 كلمات: تابي، ادت، ددت. يا اخي بعدين يعني هاي بدأت شو اسمه. هتطلع لك سيجما اكس يا ريس. هتطلع لك القيمة بتاعت الانحراف اللي هي 3.872. تمام كده يا ريس، دي قيمة الانحراف. طلعت معاك النتيجة ولا في مشكلة بحاجة معاك؟ ما طلع لي الا 3 كلمات. ايوه. في مشكلة إلا يوم ضغطت شفت وين طلع لي 3 كلمات بس. طلع لك. طب ممكن تبعتها للمس على الواتس وهي تبعتها لي. بص على على الحاسبة، انت هتدوس شيفت 1. شفت رقم 1؟ تمام. لما هتدوس ايه شيفت 1 لما هتدوس شيفت 1 لما هتدوس شيفت 1. تمام، شيفت 1. هيطلع لك كلمة ستيت شيفت 1. ايه. هيطلع لك كلمة فار، تختار كلمة فار. ما شيفت 1 ما طلع شيفت. لي. ما طلع لك ايه؟ طيب. طيب ممكن تبعتها للمس طلع على لي الواتس ثلاث وهي كلمات تبعتها لي. بصور لك الحين. صورها وابعتها لي على الواتس. ابعتها للمس على الواتس. طرشت اموت. ماشي، قول لها تبعتها لي. طيب لغايه لما المس تبعت هنا. بص، هي دي الخطوات. تمام كده. قالت بترسلها لك. تمام. تمام كده اتفهمت. ايه بس اخر خطوة ما لا، فهمت. وصلت عندي. ثواني كده. لا، المفترض تدوس شيفت 1. لا لكش حاجات داتا. تدوس 2 كده داتا. اضغط شنو؟ دوس على رقم 2 كده. بس لا لا، بص. بص انا هشيل لك الآلة الحاسبة عندي. بص كده يا ابراهيم. الحين هشيل لك الآلة الحاسبة عندي. تمام، وتبص عليها تشوف فيها ايه اللي اتعمل. فاهم قصدي؟ بص هشيل لك الآلة الحاسبة بتاعتنا ونعملها على الآلة الحاسبة بتاعته وبعد كده نشوف. بص كده الآلة الحاسبة ظهرت عندك. قاعد يحمل. ايوه طلع. تمام يا ريس. بص خلاص، هعمل ايه؟ هدوس على المود. تمام. هدوس على كلمة ستيت. هنا ستيت 3. تمام. هدوس على كلمة وار 1. هحط الأرقام. تمام. حلو. 8 يساوي 11 يساوي 9 يساوي 0 يساوي. تمام. 2 يساوي 6 يساوي. تمام كده يا ريس. هدوس على زرار اي سي. تمام كده. ايه. هروح دايس على شيفت 1. ايه. تمام. هختار الاختيار رقم 4 اللي هو فار هنا. هختار اختيار رقم 3 اللي هو سيجما اكس. حلو. واقول يساوي يا ريس. اطلع له الرقم هو 3.872. انا ما اعرفش ليه عندك ظهر بحاول اختيارين. اعيد الخطوات من جديد. شنو اسوي؟ بعيد الخطوات يمكن غلط من عندي دقيقة. من البداية شنو اسوي؟
هتدوس على العمود الاول. بص انا هعملها معاك دلوقتي تاني من جد. بص خطوه خطوه كده معاي. دوس على العمود. اي. طب ممكن تشير طبعا هذا لا. بعد موز دوس على زرار ستيت. اضغط على على ستيت. ستيب. كلمه بعدين ستيت. تمام. 1. تمام. هيظهر لك كلمه فار. واحد ناقص فار. دوس عليها. دوست عليها. دخل الارقام بقى. 8 يساوي 11 يساوي 9 يساوي 8 0 يساوي يساوي 11 2 يساوي يساوي 6 9 يساوي. تمام كده. يساوي 0 يساوي 2 يساوي 6 يساوي. تمام كده يا ريس. دوس على زرار اي سي ايه لغايه هنا. تمام. ايه سي. ايه دوس على زرار شيفت واحد. شيفت رقم واحد. شفت 1. ايوه كنت طلعت الخيارات. هيطلع لك خيار اسمه فار. تدوس عليه. ايه طلع لي فور. هتلقى لك كلمه حاجه دوست عليه. سيجما اكس. دوس عليها على الرقم بتاعها وقول يساوي. نقول يساوي 3.87. بس يا ريس هو ده الناتج. هو ده الانحراف المعياري. تمام كده يا ريس. حلو. وتفهمت. ايه وتفهمت ايه. لقيت الانحراف المعياري تشتغل ازاي. هاي اذا بطلع انحياز المعياري. الانحراف المعياري ايوه. تمام كده يا ريس. تفهم. ايه طيب تمام يا ريس. طيب في حاجة تانية كده. ايوه احنا كده عرفنا ازاي نجيب الوسيط و... والمدى والمنوال وكله. طيب هنجيب المدى. ايه. انت عندك الارقام هنا هنرتبها ترتيب تنازلي. لا الوسيط كان في حاجة غلط. الوسيط فيه حاجة غلط. بص الوسيط لازم نرتب ترتيب تنازلي الاول. الوسيط. بص يا ريس هنعمل ايه. هنقول صفر. بعد كده اتنين. بعد كده ستة. بعد كده تمانية. بعد كده تسعة. بعد كده 11. تمام كده يا ريس. معايا يا ابراهيم. ايه معاك بس الارقام مو مرتبة نفس قبل شوي. ترى لا مثال ثاني. انا رتبتها ترتيب تنازلي. يعني اوكي. من الصغير الى الكبير. تمام كده يا ريس. ايه وتبتدي يا ريس تشطب ال11 مع الصفر. التسعة مع الاثنين هيتبقى لك ستة وثمانية. تجمعهم مع بعض تقسمهم على اتنين. ستة زائد تمانية على اتنين. ستة زائد تمانية بكام؟ 6 14 على 19 اتنين 11. فيها السبعة. يبقى إذا الوسيط هو السبعة. تمام كده؟ ايه طيب المدى القانون بتاعه أكبر رقم ناقص أصغر رقم. هنا أكبر رقم عندي 11 ناقص أصغر رقم اللي هو الصفر. يبقى المدى عندي بيساوي 11. تمام كده؟ ايه. فهمت إزاي تجي الحاجات دي؟ فهمت يعني شوي يعني. تمام ماشي يا ريس. طيب ندخل على نقطة تانية. هنا بيقول لك ملخص الأعداد الخمس. ملخص الأعداد الخمس. ملخص الأعداد الخمسة. أول حاجة اسمها القيمة الصغرى. القيمة الصغرى. تمام. تاني حاجة اسمها القيمة العظمى. تمام. تالت حاجة اسمها الوسيط. رابع حاجة اسمها ربيع أول ويرمز رمزه بالرمز كيو واحد. ربيع ثالث ويرمز له بالرمز كيو تلات.
تمام كده يا ريس؟ اتفهم؟ الو. أيوة معايا كده يا ابراهيم؟ اي معك. اسمهم الخمس قيم. طيب هناخد ارقام ونحل عليهم. عندنا هنقول هنا كده واخدين رقم 2 4 8 7 11 9 0 1 9 6 3. اصغر قيمة هنا كام؟ اصغر قيمة صفر. الصفر. يبقى القيمة الصغرى رئيس الصفر. اكبر قيمة ال 11. ال 11 يا ريس. تمام. عايزين نجيب الوسيط. عشان نجيب الوسيط اول حاجة نعمل ايه؟ نرتب ترتيب تنازلي. رتب معايا كده: صفر، واحد، ثلاثة، أربعة، بعد الأربعة ستة، بعد الستة سبعة، بعد السبعة ثمانية، تمام، بعد الثمانية تسعة، بعد التسعة تسعة تاني، بعد التسعة التاني 11. تمام كده يا ريس؟ اي معك. طيب عشان نجيب الوسيط يا ريس بنعمل ايه؟ بنلغي دي، نحذف دي مع دي، لا ودي مع دي، ودي مع دي، ودي مع دي، هيتبقى لي آخر رقمين. صح كده؟ تمام معايا يا إبراهيم؟ اي. يبقى الصفر هيروح مع ال 11، التسعة هيروح معاها الواحد، التسعة التانية هيروح معاها التلاتة، تمام، التمانية هيروح معاها الأربعة، هيبقى لك سبعة وستة. تعمل إيه؟ تجمعهم على بعض وتقسمهم على اتنين. يبقى ستة زائد سبعة على اتنين. ستة زائد سبعة فيها كام؟ كم؟ ستة زائد سبعة 13. 13 على اتنين فيها ستة ونص. تمام كده؟ ايه. اتفهمت؟ تقريبا إيه. تمام. بس هنا في حاجة، الصفر مع تسعة مع اتنين. لا في حاجة غلط هنا احنا نسيناها. صفر واحد ثلاثة أربعة ستة سبعة ثمانية تسعة تسعة 11. لا بص معلش هنرتبهم تاني كده، معلش هنرتبهم تاني. رتب تاني كده معلش ونجيب الوسيط من جد. هنرتبهم تاني. هنا صفر، واحد، اثنين، ثلاثة، أربعة، ستة، سبعة، ثمانية، تسعة، تسعة، 11. دول كم رقم؟ واحد، اثنين، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، سبعة، ثمانية، تسعة، 10، 11. تمام كده يا ريس؟ بص، بس التسعة مكرر. آية تسعة مكررة. هنحذف دي مع دي، والواحد مع التسعة، والاثنين مع التسعة، والتلاتة مع التمانية، والأربعة مع السبعة، هيتبقى لنا الوسيط ست. يبقى الوسيط بيساوي ست. تمام كده؟ تمام كده يا إبراهيم؟ ايه. طيب بص يا ريس، عشان أجيب الربيع الأول، الربيع الأول، الربيع الأول والربيع الثالث. بص يا ريس، بتمسك المنتصف ده كده هنا كده، وتاخد الأعداد دي وتجيب الوسيط ليهم. تمام كده؟ ايه. طيب يبقى هنجيب الوسيط للأعداد دي. هنعمل إيه؟ هنحذف ده مع ده، تمام، وده مع ده، هيتبقى لنا الاتنين. يبقى الوسيط هنا اتنين. تمام كده؟ ده اسمه الربيع الأول. ايه. نروح للناحية التانية، ناخد الأعداد دي ونجيب الوسيط ليها. دي هتروح مع دي، ودي هتروح مع دي، هيتبقى تسعة. يبقى هنا كيو تلاتة الربيع التالت بيساوي الربيع التالت بيساوي تسعة. تمام كده يا ريس؟ لا شو ما فهم. ايه؟
ما فهمت. تمام، نقول تاني. بص يا ريس، بعد ما جبت بعد ما جبت الوسيط، الوسيط كده خلاص هو الرقم اللي في المنتصف اللي هو الستة ده، تمام كده. ايه. بتاخد الأرقام اللي قبله، ودي بتمثل الربيع الأول، وتجيب الوسيط ليهم. لما تيجي تجيب الوسيط هنا هتحسب الأربعة مع الصفر، التلاتة مع الواحد، هيتبقى لك الاتنين، يبقى الربيع الأول بيساوي اتنين. تمام كده. ايه. تيجي للأرقام اللي بعد الوسيط، تمام، برضو تحذف وتجيب الوسيط ليهم. ال 11 مع السبعة، 9 مع الثمانية، هيتبقى لك 9، يبقى هنا الربيع الثالث بيساوي 9. تمام كده. ايه. تيجي يا ريس على خط الأعداد، نروح راسم خط الأعداد كده، وتكتب هنا صفر، هنا واحد، هنا اتنين، تلاتة، أربعة، خمسة، ستة، سبعة، تمانية، تسعة، عشرة، 11. تمام يا ريس كده. أنت عندك ايه. الوسيط بكام؟ 6. 6. تمام. عندك أعلى قيمة هنا كده أهياتي، تحط نقطة. تمام. تيجي الربيع ايه. الأول، تيجي الربيع الأول، الربيع الثالث، تروح عامل نقطة كده، تروح عامل خط هنا كده. وتيجي الربيع الأول تروح عامل خط كده. تمام، تروح عامل كده يا ريس، كده وكده. وتيجي هنا للصفر يا ريس، تروح عامل نقطة هنا. وتيجي كده عند النقطة دي تروح عامل نقطة هنا، وعند الستة تروح منزل خط كده. تمام. ده ربيع ثالث، ربيع ربيع ثالث، ربيع ثالث كيو 3. وده ربيع أول كيو 1. وده الصورة. تمام. وده القيمة اللي هي العظمى. تمام كده يا ريس. بس ايه. ممكن نجيب المدى هنا، المدى هيقول المدى بيساوي 11 ناقص صفر بيساوي 11. تمام كده يا ريس. ايه. اتفهمت؟ تقريبا. تقريبا. ناخد مثال تاني. بص هنا يا ريس كده، مدينا مجموعة أرقام. أربعة في المثال الأول، مدينا أربعة، و12، 15، و9، و14، و16، و13، و6، و7، و6 تاني، و25، و3، و13، و17، و22، و4. عاوز الوسيط هنا. ايه الوسيط؟ اوجد الوسيط والانحراف المعياري. اوجد الوسيط والانحراف المعياري. تقدر تجيب لي الوسيط هنا. 6. الوسيط 6. طب ما احنا نحاول نحذف زي ما تعلمنا. اي صح. هنحذف ده مع ده، الأربعة. وده مع ده، وده مع ده، ودي مع دي. دي ارقام كبيرة لازم تحذف، ودي مع دي، ودي مع دي، ودي مع دي، اتبقى لي الرقمين دول. لما اتبقى ايه. لي رقمين في المنتصف بعمل ايه؟ أجمعهم واقسمهم على. على 2. بس يا ريس، 6 زائد 7، 13. 13 على الاثنين. أقسمهم على 2 يعني صح. اه 13. 13 قسم 2. 6.5. 6.5. تمام كده يا ريس. ايه. طب الانحراف المعياري بقى، دخل كده على الآلة وقول الانحراف المعياري كام. أتها حساب على الحاسبة. نفس الخطوات اللي عملناها. فكده الخطوات.
كنت ممكن. كتبتها في ورقة عندك. طب هجيبها لك الخطوات فوق هنا. أجمع كل الأرقام صح؟ لا مش تجيب الوسط، انا عاوز عاوز الانحراف اللي هو بتدوس مود وستيت. إيه عرفت، بس إنه يعني كل الأرقام صح ولا شلون؟ اي ما هدخل الارقام دي على الحاسب. اللي هو ستة هتدوس بوينت مود، خمسة ولا؟ هتدوس مود ستيت. تمام، هتختار كلمة فار، وبعد كده تحط الارقام، بعد كده اي سي، بعد كده شيفت واحد، بعد كده اختار فار، بعد كده تختار سيجما، يطلع لك الناتج. إيه فاهم الخطوات، بس الأرقام كلها صح أحط. كلها اه، ما كلها، ما هو مديك ارقام كلها يبقى تحطها كلها. إيه، 12، 18، 19، 17، 7، 6، 25. إيه 4، بعدين أضغط اي سي، بعد كده تضغط اي بعدين سي. شيفت 1، تمام. بعدين 4، بعدين هاي طلع لي يساوي 6.4. 6.4. تمام ماشي يا ريس، يبقى السيجما هنا، السيجما بتساوي 6.4. تمام كده يا ريس. هذا الحروف المعياري والألمياء. انحراف المعياري، الانحراف المعياري. تمام كده يا ريس. والوسيط اللي هو 6.5. ايوه الوسيط ان احنا الوسيط. تمام كده. حلو. تمام كده يا ريس. اي فاهم. طيب مديني برضو مجموعة اعداد كده تاني برضو. تمام. مجموعة الاعداد 3 و4 و4 و6 و6 و7 و9 و12 13 13 14 15 16 بعد كده 17 بعد كده 22 بعد كده 25. تمام، بيقول لك اوجد الاعداد الخمس. اوجد الاعداد، ملخص الاعداد الخمس. احنا قلنا ملخص الاعداد الخمس ايه هو؟ اول حاجه فيه ايه؟ القيمه الصغرى. القيمه الصغرى هنا بتساوي كام؟ 3. تمام، بعد كده القيمه العظمى. القيم العظمى 25. ممتاز يا ريس. عايزين نجيب الوسيط، هنعمل ايه؟ نحذف كل الأرقام. نحذف يا ريس لازم. دي مع دي، دي مع دي، زي كده في الامتحان تعملها، تحذف دي مع دي، حلو. دي مع دي، دي مع دي، دي مع دي، دي مع دي. هيبقى لي اخر رقمين دول. تمام، يبقى هقول الوسيط هيساوي 12 زائد 13 على 2، فيها كام؟ فيها ال 12 ونص. تمام كده يا ريس. شلون تطلع 12 ونص؟ ما اكتب 12 زائد 13 على 2 بالآلة الحاسبة، هيطلع معاك 12 ونص. اوكي. طيب، لما يكون معاك رقمين هنا كده طالعين في الوسيط، عشان نجيب الرباعي الاول والرباعي الثاني كنا بنعمل ايه؟ بص، هتقسم هنا تاخد منهم رقم،
اهي القسمة كده في النص. تمام كده، الرقم ال 12 ونص هنا تقريبا. هتاخد الارقام دي وتجيب الوسيط ليها، تحذف دي مع دي، ودي مع دي، ودي مع دي، هيبقى لك 6 و6. يبقى هنقول دقيقة كيو دقيقة واحد عيد عيد. زائد 6 على 2. عايزين نجيب ربيع الأول، الربيع الأول. تمام. هنا ال 12 ونص صح كده في المنتصف، ما بين ال 12 و 13 صح كده. ايه باخد الأرقام اللي في الأول دي، أجيب ليها الوسيط اللي هو الرقم في المنتصف. نفس الكلام، بحسب 3 مع 9، 7 مع 4. تمام. لا 12 قصدي مع 3، 9 مع 4، 7 مع 4، اتبقت لي الرقمين دول. 6 6. الستة والستة جمعتهم على بعض وقسمتهم على 2 أدوني 6، اللي هو الربيع الأول. طيب الربيع الثالث نفس الكلام، هاخد الأرقام اللي الناحية دي وابتدي أحذف دي مع دي. تمام. ال 22 مع ايه ال 13، ال 17 مع ال 14. هيتبقى لك إيه؟ هيتبقى لك الرقمين دول، اللي هو ال 15 وال 16. يبقى 15 زائد 16 على 2 برضو، دي معناها 31 على الاتنين هتساوي 15 ونص. تمام كده. ايه. بس يا ريس ترسم بعد كده. ما تمام. هو ما في ربيع ثاني. لا هو ربيع اول وربيع ثالث بس، ما فيش ربيع ثاني لا. آه. اوكي. تمام. ترتبهم يا ريس، هنا 3، 5، 7، 9، 11، 13، 15، 17، 21. كام 25. انا بزود 2، 19، 20، 21. دي 23، دي 25. تمام كده يا ريس. هنحط علامة هنا عند الرقم الكبير ده، القيمة العظمى. أنا عندي هنا الوسيط طلع بكام؟ طلع ب 12 ونص. آه. عندنا 12 ونص. تقريبا هنا كده، ده الوسيط. طيب الربيع الأول، الربيع الثالث طلع عند كام؟ عند 15 ونص تقريبا هنا. تمام. والربيع الثاني، الربيع الأول طلع عند 6. يبقى حاجة لغاية هنا كده، وأروح عند أول نقطة اللي هي 3، وأروح عند آخر نقطة اللي هي 25. أنت فاهم كده يا ريس؟ ايه فاهم الدرس كده ولا في حاجة؟ هو الدرس بتاع النهاردة. فهمت، بس هذه آخر خطوة بس أسوي